هلو حبايبي، تعالوا نسوي لكم اطيب اكله اليوم. حبايبي، هنا خليت زبد وراح اخلي صدر الدجاج. هنا انا خليت صدر الدجاج مقطع بهذا الشكل، راح اخليه يتحمص على نار هادئة حتى يستوي لحد ما ينطيني هذا الشكل الذهبي. هنا طبعا بنفس الزبدة اللي عندنا والدهن راح اضيف المشروم والبصل، راح احمصه واخليه يتبل لحد ما ينطيني هذا الشكل. اضيف صدر الدجاج. طبعا هنا انا راح اضيف كريمة الطبخ، عندي وحدة ضفتها بقوامها والثانية خففتها بمي دافي، وراح اخلي رشة فلفل اسود ورشة ملح. واطيب اكلة خفيفة وطيبة وصحية. طبعا هنا طبخت التمن، وألف عافية. ما احكي لكم عن الطعم، رهيب.